بسم الله الرحمن الرحيم والمحصنات من النساء ما ملكت أيمانكم كتاب إن لكم ما وراء ذلك للمحسنين غير مسافحين فما استمتعتم به فآتوهن فريضة ولا جناح عليكم تراضوا من فريضة إن الله كان حكيما ومن لم يستطع منكم أن ينكح ملكت أيمانكم فتيات المؤمنات الله أعلم بعضهم بالمعروف محصنات صافحات ولا ذات أخلاق فإذا وفين أبيهم فعليهم على المحصنات ذلك لمن على خير الله رحيم يريد الله ليبين لكم الله عليم حكيم الله يريد أن يتوب عليكم الذين يتبعون الشهوات أموالا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم الإنسان